الحفلة بتاع باش في رستاديا. اخر ما عينو. تعرف هذوما منين؟ هذا ولد حومتنا، هذا الازرق اللي مو غادي. ولد حومتنا، وهذا الخضار. لا لا، اساميهم. خميس وفتحي. اللي مو غادي خميس واللي من هنا فتحي. اللاص وافول. اللاص وافول. اللاص اللي مو غادي وفتحي اللي من هنا. افول. باقي تعب. ولا هذاك. انت حتى ليار عمل stop حتى ليار. ايه يجي الكواليس بعد انا نقص. لازم نعمل مونتاج. ثم كلام زيت. ايه لازم يوقفوها. الاخر ما عينوش هذا عين. هو اسمع في الاصل ولا في العادة انا ما عنديش فكرة ان فما arbitre لهنا هذا عارك حوامه. مش نتاع قلاوات. في الحومه يصايبوا مع بعض. معناها زوز ولاد حومه. هو ما ينفرش في الكبير. شكون اللي يقرر مثلا؟ هذا يربح صحيح، ظاهر هذا يربح. او كمشان هذاك الخاص اللي هيج عليه توا. هاي الخاص اللي هي مش نعرفوه. ليه؟ العباد ليه؟ هذا بعد ما خسر الاخر مشى تو الخاسر. خاسر هذا موليه سايبو بالعام. برحمة حمى قدو ايه؟ خميس هذا. هاي ولا فكات.